وانت بدك تنتبه بنفس الوقت اكيد، يعني مش عم بقول لك اعملي نفس الشيء وهن لازم يداروا، بس ما بدها تعصبي هالقد. قومي نطلع على السطح. ما بصير من بدك تسبحي؟ جبت روبك وينه؟ ما عاد لي نفسي. بالعكس وحياة الله انا لما بكون معصبة بنزل على ال piscine، صار 3 ايام هيك tense بنزل على ال piscine، اوف، لانك بتحسي حالك خفيفة بالمي، بس هي المي انه يعني تكون انت عم تشتغلي double عن العادة بلا مي، فبتحسي بلا ما تحسي انك ارتحتي انه عم تتفرسي. فبنصحك عن جد من بعد ما تطلعي من ال piscine تتحممي تكوني تعبانة على الاخر، تيجي بتنامي مثل القتيل. بكره طيب، بس ما ضلك نايمة لأنه النوم مش حينسيكي شي، حضلك تفكري أكتر. قومي انسي معنا جوا بتلتهي. هلا بتركيك بعد ساعتين بلاقيكي غفلانة هون وكحتك شاطة. هلا بقوم بس اشلح المايو وشي. طيب بس ما بدك روبك لتقومي. لابسة ثياب. Okay. طيب خلص المهم. ما تضلك هون. اه انا كلساتي صار لهم جمعة هون، ها ما الي مروش. سارة خلص. ماما أنا آسفة، مو قصدي. والله ما قصدي. بس.